أصدقائي، كيف حالكم؟ بدأت سلسلة اكتشاف البيوت. أول بيت رح نكتشفه هو رعب، إذا بتخاف لا تحضر الفيديو. في ساحرتنا مواهب أصيلة، إحداها أنها تكتشف الدخيلة. نحن لم نقل لها ما رأينا، لكن تشعر به. هنا هنا، ما أنت؟ في العلية. لا أحد فوق الكرسي. ها ها ها، إنه التنين ينشر النار ويبعد البوالين. مش هتنزلني. من هو ريب ولماذا حدي قبره؟ تبدو أريكة جميلة، لكن لماذا لديها؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. قم برؤيتك يا سيدتي. اخرس. رائحة غريبة في الهواء، مع ذلك لا أحد في الممر، لا أحد في الجوار، لكني ما زلت أشعر أن في منزلي زوار. لا أحد. مين أنت يا ساتة؟ على مين عم تسلم؟ يما. عم تضحك علي يا كلب، انت راسك اصفر، انا لازم اتنمر عليك. كمان لابس لي فستان اخضر. ها ها ها. راح أعملكم حساء كثير طيب حتى أصبح أميرة. ها ها ها. تصبح لدي سلطة. ها ها ها. شاهد التلفزيون جيدا. أنا الزومبي. زمان. حان وقت دخول المنزل وهو من مكان الأرعاب. حبيب قلبي يا نانا، سمبتك ضابط حالة. رح أورجيك. مكنسة عم تكنس لحالها، تكنس الأرواح. لو بالحقيقة الأمهات كيفوا. شو هذا الأكل؟ مبين زاكي، بس بخاف يحطلي فيه شي. أنا المومياء قوة جاكسس. في صوت بيبي عم يصرخ. الله لا يوريكم شو شفت، يما راسي. هذا حساء للأشباح، لو تعرفوا شو فيه. بعده مش مستوي، يا طعمته بتقرف. خلينا نستكشف ونشوف كيف عالم الأشباح عايشين. هلا تعمل السحر. هاي هاي دبداي ناخذ ميت ولا حي، هاي هاي دبداي ناخذ ميت ولا حي، هر هر ها قدر ناخذ ولا. هون فعلا امرأتك حاطت لك سم في العصير. هذا حساء، بس لماذا كله لونه أحمر؟ ليه الساحرات بيضحكوا لما بيعملوا أكل؟ ليه حساء لما ياكلوا مثلنا؟ خلص الفيديو، إن شاء الله ما خفتوا. اكتبوا لي بالتعليقات بدكم بيت رعب أرعب المرة الجاي أو بيت قصر. تكشفه. والما بيشترك بالقناة ويحط لايك رح اطلع له التليفون. عم امزح معكم، باي يا حلوين.